السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه آية وملك. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه ديال اليوم البنات غيكون عباره عن كسكسو بالدجاج اولا باللحم اللي موجود عندكم في الدار. عندي هنايا 3 المطيشات محكوكين، عندي هنا القرعه الحمراء والقرعه الرطيليه، وعندي هنايا الملحه والبزار وسكينجبير والخرقوم ملون والسمن والملحه. عندي هنايا الدجاج على حسب الافراد ديال الاسره ديالكم، انا كاينه غير انا وراجلي وبناتي. وهنايا عندي خيزو وعندي الكرنب وبصله وعندي الكورجات اولا القرعه الخضراء والسلاوي واللفت، وكندير بطاطا وحده على حساب البنات كيعجبهم مع كسكسو. صافي البنات، وكاين الزيت. غادي دابا نشوفوا الطريقه، غادي ندير معكم خطوه بخطوه على حساب البنات المبتدئات. غادي نجيب هنايا الكوكوط، ندير فيها الدجاج، غادي نشد ديك البصله وغادي نسلطها بالكراده. هاد الكاميرا غادي نسلطها البنات. بغيت ندير معكم خطوه بخطوه البنات على حساب البنات المبتدئات اللي مازال ما كيعرفوش يطيبوا كسكسو. غادي نديرها في الكوكوط على داك الدجاج، وغادي نزيد مطيشه اللي ديجا حكيتها. الا ما بغيتوهاش محكوكه البنات يمكن لكم ديروها مشلضه مقطعه صغيره. وغندير تقريبا ربع كاس ديال الزيت، انا نوريه لكم باش تعرفوا. بحال هكا البنات، هذا راه كاس صغيور، نص كاس صغيور ديال الزيت. وغادي نضيف العطريه اللي عندنا، الملحه والبزار. تقريبا درت معلقه ديال الملحه كبيره ومعلقه ديال البزار صغيره ومعلقه ديال سكينجبير كبيره، معلقه خرقوم كبيره، ومعلقه كبيره ديال السمن البلدي. غادي ندير البنات هادشي كامل فوق البوطه يتشحر ونرجع معكم. بغيت نوريكم البنات، هنايا عندي السميده ديال الكسكسو. انا عندي مكسكس، عندي داك المكسكس كيكون هكا شويه غليظ. يمكن لكم نتوما ديروا الكسكسو العادي، انا راجلي كيبغي هذا اللي كيكون هكا مكسكس، داكشي علاش كنديرو. نتوما غتشوفوا معايا الطريقه. دابا راه درت الكوكوط ديالنا كطيب، كيتقلى داك الدجاج، غادي يتقلى ونرجع معاكم. ها هو البنات كي كتشوفوا راه بدا كيتقلى. انايا غنضيف عليه القزبر. نتوما البنات يمكن لكم ما تقطعوش، انا كنقطعو كنزيدو هكا مقطع. هي في نورمال كسكسو كيديروا فيه هكا قبطه ديال القزبر كتكون محزومه، انا ما كيعجبنيش داكشي علاش كنقطعو بحال هكا. ودرت الماء كيطيب باش غادي نروي الكوكوط ديالنا بالماء وغنزيد عليها الخضره. وهانتوما معايا هنايا البنات، انا رجعت معكم. غادي نزيد الخضره ديالي وندير خيزو
غندير اللفت وغندير البنات السلاوي، حيت هادو هما اللي كيشدوا الطياب شويه، داكشي علاش كنديرهم هما الاولين. وكندير الكروم حتى هو البنات كيشد الطياب، داكشي علاش حتى هو كنديرو مع الخيزو. انا الكروم كيعجبنا وكيعجب راجلي ووليداتي، داكشي علاش كثر، درت تقريبا نص حبه ديال الكروم. دابا البنات غادي نروي عليها بما طايب وغادي نخلي، غندير القياس اللي غطيب فيه الخضره. ما تقويوش البلول بزاف باش ما يجيكمش باسل، تقريبا غير تغطى لينا الخضره ديالنا صافي ونحبسو بحال هكا البنات. انا نتوما كتشوفوا صافي تغطات ليا الخضره ديالي بالماء. هنايا غادي نسد على الكوكوط وغادي نمشي نقادو السميده ديالنا مع بعضياتنا باش تشوفوا كيفاش غنسد على الكوكوط ونرجع معكم. انا رجعت معكم البنات، كيف كتشوفوا هنايا راه بقات لينا غير الخضره اللي دغيا كطيب. بقات لي هنا القرعه الحمراء وهاد الكورجات اولا القرعه الخضراء وحبه ديال البطاطا. هادو حتى الفوره الثانيه اولا الفوره الثانيه عاده كنديرهم. هنايا عندي السميد، جبت هاد الغراف درت فيه الماء باش غادي نكسكسو ديالنا. نتوما غتشوفوا معايا الطريقه البنات، يا اما هاد كسكسو الغليظ ولا كسكسو العادي كديروا ليه نفس الطريقه، غير هو هذا دغيا كيطيب حيت كيكون ديجا مكسكس مره واحده. غادي ندير عليه الماء وكنكسكسو بهذه الطريقه بحال هكا البنات. ما تقويوش الماء بزاف، غير هكا رشيشه خفيفه باش كيفزق. كنحسو به نشف كنزيدو هكا رشيشه اخرى. صافي وغادي نتسنى الكوكوط حتى كتبدا الدور. كنحيد الصفاره ديال الكوكوط وكندير الكسكسو في الكسكاس وكنديرو يفور حتى كتطلع عليه الفوره، وكنحيدو كندير عليه الماء عاوتاني كنفزقو مزيان المره الثانيه باش كيشرب لينا داك الماء وكيجي هكا رطب. انا هذه هي الطريقه ديالي ديال الكسكسو، بغيت نشاركها معكم. صافي البنات، هنايا من بعد ما شرب لينا داك الماء اللي درناه ليه كتحسوا به هكا ولا رطب، ما بقاش كيف الاول. غادي نفض يدي مزيان وغادي نخليه هنايا حتى كنحس بالفوره هكا الخضره تدخل فيها الطياب، كتبدا الدور شويه كنحس بها الخضره بدات كتدخل فيها الطياب. كنحيد الصفاره وكنبدا معكم كندير الكسكاس هكا العادي البلدي. واللي ما بغاش البنات يدير الكوكوط ما يديرهاش، يدير البرمه. انا كنفضل نديرو في الكوكوط هكا ما فقتش اليوم بكري البنات، داكشي علاش بغيت ندير الكوكوط دغيا. اللي ما بغاش يديرها يدير الكوكوط يدير البرمه عفوا، حتى هي راه كتجي مزيانه. غادي نتسنى الخضره حتى يدخل فيها الطياب وغنطفي على الكوكوط، نحيد الصفاره وغادي ندير الكسكسو في الكاس ديالنا وغنخليه يفور. فاش كطلع لي فوره كنحيدو كنزيد الخضره الاخرى اللي عندي وكنسد الكوكوط. هانتوما تشوفوا معايا المراحل مرحله بمرحله. من بعد ما يطيب لنا الخضره ديالنا شويه يدخل فيها الطياب غادي نحيد الصفاره ونرجع معكم. انا درت البنات كيفور، غادي نخليه يفور حتى كطلع فيه الفوره وغنحيدو. شوفوا كيفاش غادي ندير ليه. ها هو البنات كي كتشوفوا راه طلعات فيه الفوره. دابا غادي نحيدو غندير القصريه وغادي تشوفوا معايا كيفاش غادي ندير. هانتوما البنات راني حيدت وحطيته هنا في القصريه. دابا غادي حليت الكوكوش باش غنزيد هاد الخضره اللي عندي.
هانتوما البنات غادي نزيد هاد الخضيره اللي عندي، ديك القرعه الحمراء. صافي وغادي نسد على الكوكوط ونرجع باش ندير الماء الكسكس. دابا البنات غادي نحيدو من الكسكاس كتشوفوا، وغادي نزيد عليه الماء بشويه بشويه ونحلو. اللي جا سخون يقدر يدير معلقه. حاولوا بحال هكا بحال غادي نحلوه وحنا كنزيدو الماء. تخافوش البنات من الماء، بالعكس قد ما رشيتو عليه الماء قد ما شرب وجا رطب، ولكن ما ديروش عاوتاني اكثر من القياس. هكا عينيكم ميزانكم. كيبان لكم هكا شرب تقريبا كاس ديال الماء. البنات اللي باغي العبار يعني تقريبا كاس ديال الماء. كاس ديال الماء ما تخويش دقه واحده، غتبقاو تكبوا بشويه بشويه بحال هكا وتحركوا بيديكم بحال غتحلوا داك الكسكسو ديالكم. صافي البنات، وغادي نزيد نرش عليه شويه الماء من الفوق ومحدوه هو سخون، وغنخليه يتشرب داك الماء مزيان بالماء. عاوتاني دارت لينا الكوكوط ديالنا وديك الخضره شويه طابت، يعني دخل فيها الطياب. نديرو الفوره الثانيه بحال هكا. صافي دابا غنخليه بحال هكا البنات، غنخليه يشرب داك الماء اللي رشيناه فيه من بعد ما حليناه. نتوما كي كتشوفوا راه مفرز ما معجن ما والو. غادي نخليه هكا حتى يشرب داك الماء. بالماء طابت لينا الخضيره اللي عندنا شويه ودارت الكوكوط ونرجع معاكم. هانتوما البنات انا رجعت معاكم من بعد ما صافي داكشي الكسكس ديالنا شرب داك الماء. ها هو كي كتشوفوا البنات كيجي رطاب وكل حبه نفرز على اختها. الكوكوط عندي راه مازال كطيب. هذه الفوره الثانيه غادي نحيد الصفاره وغنديروا الفور الفوره الثانيه ونرجع معاكم من بعد ما يفور نشوف الخضره واش طابت ولا لا ونرجع معاكم. وهانتوما البنات كسكسو ديالنا راه طاب راه وجد. كي كتشوفوا البنات راه كيجي على هذا الشكل، كيجي غزال مدغمر وبنين. رافقته هنايا مع اللبن. وما نساوش البخور. اليوم الجمعه، جمعه مباركه عليكم البنات. كنتمنى جمعتكم تدوز بخير وعلى خير، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش ابوني ولايك واشتركوا في القناه اللي مازال ما اشتركش. ومرحبا بكم عندي الناس القدام ولا الناس الجداد، مرحبا بكم وجمعه مباركه.